Egaan Jaami'aa Ummul Quraa jirra obboleewwan keenya, inshaallah isiniif waraabna hamma ta'e tokko. Laasaal. Ummul Quraa University أو جامعة أم القرى. فين حق؟ فين حق؟ شوف المعمل هنا. إيه. جامعة قبل. جامعة إيش؟ أم القرى. أم القرى. كيف جامعة أم القرى هي فاضية؟ ما في طلاب. عشان ما في وقت إجازة. إيه، إجازة. إجازة ما في. تلاقي العاملين موجود. هنا المعمل، تعال سريع شوف. هناك المعمل. والله بعيد. هذا قسم الهندسة كامل. قسم الهندسة؟ إيه. هناك الهندسة الميكانيكية، كهرباء هناك ممكن. هناك مدني ممكن. مختلفة، بس هنا الميكانيكا كاملة. هنا الجزء حقي أنا. هنا الغرف حق الدكاترة المعلمين. ما شاء الله. سريع سريع يا جماعة. هنا المصلى الصغير. هنا حوش. جلسات برا. في الحوش. ما شاء الله. هذه المعامل. هذا المعمل اللي احنا كيف مقفل؟ مقفل. ما تقدر تشوف، صعب. صح، مقفل صح؟ ايه. اولع لك الكشاف ممكن تشوف. إيه. صعب تطالع كذا بس بعينك. ما شاء الله. هذا يمكن ما هو. شايف؟ قرب شوف. جامعة أم القرى. تلقى شكل عن يعني هنا هنا الأدوات مثلا. هنا الأدوات. هنا أنا ما دخلت بس ما أنا عارف إيش فيه. هنا في فوق مرة بس بعيد، فوق الرسم. الرسم فوق. إيه، طلعت الرسمة فوق. طاولة عادية، في طاولات ترسم عليها. فوق. شوف. نفس الفرق. جامعة أم القرى. خليني أحط في الذكريات يعني. حلو. يوم من الأيام جيت أم القرى. نعم. طب تبي تطلع فوق؟ بس سريع لا تتأخر. طيب حبيبي. يلا. أوريك إيش في فوق. طب وقف شوي التصوير عشان نطلع سريع. لا، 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 ما عليك، ما عادي، ما في مشكلة. عادي، خليه يشتغل. يلا. هنا شوف الأقسام. الأقسام هنا. الميكانيكا هنا يمين، كهرباء معانا. هذا الكهرباء، هذا مخرج الطوارئ، هناك في مخرج. هنا دورة مياه، قسم الهندسة العمارة الإسلامية. إيه. حقت المباني وكذا، هذه المدنية هناك لحالها. ما شاء الله. اللي حقت محمد. كهرباء، تعرف بافين؟ أيوه. كهرباء. أنا ميكانيكا، محمد. شوف الين فوق هنا. من هنا؟ دورين بس، شوف الين هذا، الين فوق. أيوه. دورين. أتوقع هنا في مدني، هذا اسم مدني. هناك شوف في رسمات كثير. أيوه صح. بس المدني ما أدري تبي تصور مدني ولا ميكانيكا تطلع فوق؟ لا، لا. شوف. شوف هنا الصور هذه حلوة. هذه الصور اللي نصورها حلوة. أيوه صح، هنا في رسمات. هنا كأنه كهرباء، هنا مدني، هنا مدني أغلبه. هذا مدني هنا تحت كان. هنا زي محمد. هنا كهرباء. مدني، هنا كهرباء وزي محمد. أيوه. هي كهرباء هناك جوا. هذه معادلات زي كذا، قوانين. محل العلم. هذه ما هي عندي هنا. هنا يمكن كهرباء ومدني ممكن. فوق في كهرباء وميكانيكا. Jaami'aa Ummul Quraa jirra, achirraa sawwarataa jirra. Yeroon ijaazaa waan ta'eef barattoonni hin jiranu. Kanaaf lafti qullaadha. Egaa insha Allah. شوف هنا ميكانيكا، هذه رسمة. Maasha Allah. شوف الرسمات اللي صورها. هنا المدني، هنا محمد. أيوة، هنا المدني. هنا زي محمد كذا، محمد يسوي أشياء زي كذا. شوف هناك في كثير مرة. امشي صور. شوف هنا ايش في جوا. ما شاء الله. صمم بيوت. ما شاء الله. طب تبغى نروح الميكانيكا هناك؟ فين؟ هناك روح. هناك الكهرباء الميكانيكا، هنا مدني. هنا كله مدني. مدني. شوف اللوحة هنا. هنا مدني وعمارة إسلامية، حقت المباني يعني. أيوة. مدني شوارع، عمارة إسلامية البيوت. هنا البيوت كيف يسووها من البداية، كيف يخططوها، يرسموا أول شيء شكل البيت من تحت، بعدين يبنوه. أول شيء يسوي رسمة. رسمات، وبعدين يظبطوها، بعدين يشوفوا كيف الرسمة كويسة ولا لا، بعدين يجي يبنوها. هناك الميكانيكا. سبحان الله. محل العلم يا شيخ. ننزل من هنا؟ ها؟ لا، لا، هناك النزول من هناك البوابة. أيوة. لكن هنا الميكانيكا ما تبي تشوف حق؟ إلا لازم. شوف الميكانيكا كذا شكل. هنا ميكانيكا، ايش في كمان؟ كهرباء. كهرباء وميكانيكا. ميكانيكا مع بعض. هنا شغل لنا. شوف الرسمات طالع هنا كمان مليان. يمين يسار. ما شاء الله. هذا الميكانيكا، شايف دي الرسمة؟ هذه الرسمة لا تنساها. زي كذا نحن شغلنا تقريبا. أنا هناك سلمت الملف. خلينا نصور الملف. قسم الهندسة الميكانيك. Kutaa argitee mahandisaa fi makaanikaa. ما شاء الله. نزل من هنا. هنا بس المدير. تعال شوف هذا الصف الثاني شكله. هنا في ثاني. هنا في زيها، في زي الغرف. بس الغرف مو مرة يعني كويسة. في غرفة. هنا في الغرف. زي كذا شكل الغرف. زي كذا شكل الغرف. كل ما شاء الله. طاولة يرسم فيها. بس عشان النور ما Teessoo barattootaa Yuunivarsiitii Ummul Quraa jedhama jechuudha kun. Teessoo isaaniiti. شوف في نت فوق. Neetiin gubbaa jira. Wanti hundinuu guutuudha. كل شيء. Biyya keenyas Rabbi akkanaa qanansiisu. نتوكل على الله. تبي تصور هنا؟ هنا في أشياء حلوة. فين؟ هنا. يمكن انت ما ادري تيجي ثاني ولا لا. بس مقفل الانوار. هنا في أشياء كثير حلوة، شوف هنا. طالع، بس طالع بعيونك. إن شاء الله يوم ثاني نشوف. ما شاء الله. خلاص. مشكلة لمبات. وهنا إيه. في أشياء كثير هنا. هذه تجرب تشبك الكهرباء مع بعض، شوف. كيف الطريقة يعني؟ إيه، تعلم أشياء هنا. أيوة. معمل. وفي نزلة كذا في اليمين. أتوقع الطالب مشي ذا. راح خلاص الطالب. أخذ إيه، تبي تشوف الملفات؟ تبي تشوف الغرفة ولا خلاص؟ لا، لا، خلاص، إيه، ننزل. نفسها هي أصلا ما تفرق. ممكن كم طلاب هنا؟ في الجامعة كم؟ ما أدري، يختلف. الهندسة مو كثير. أيوة. نحن طلاب مهندسين ما في كثير. هنا نخرج من البوابة الأساسية، هناك نطلع من ورا، في درجين، واحد قدام واحد. ما شاء الله. هذه هي الجامعة. هذه هي الجامعة أم القرى. في كهرباء، في ميكانيكا، مدني، في عمارة إسلامية. المدني هذا شغله برا المبنى. تاخذ لفة من هناك. انزل من هنا. أنا هنا ما رحت ترى، ما أعرف إيش. ما شاء الله. في أشياء جديدة هناك. شوف الثلاجات. وكل شيء والله مرة كويس. هذا مصور اللوحة دي؟ الدرج والأشياء هذا. Kanallee sirriitti هذا نت. ilaaluu qabdani. هنا النت، هنا النت. ما شاء الله. خلينا نخرج من هنا. Kunoo gadhiifamaadha internet. برضه نفسه. من هنا ولا من هنا مخرج؟ شوف هذه غرف تحت. ما شاء الله. لا، ما شاء الله. نفسها هي ترى من هنا التكملة. شوف شوف بعض الصور، هذه غرفة حلوة. كذا بس. اوه، بس مظلم. بس مظلم لسه ما فيه. الله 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 الله، ما شاء الله ما شاء الله. أقول لك teessoo barattootaa Yuunivarsiitii Ummul Quraati kuni yaadannoodhaaf ol kaa'achaa jirra. شوف هنا كثير، كلها يمين يسار، وهناك كمان يمين يسار. ما شاء الله. هناك ترى ذاك الباب مقفل، قفل الباب اللي ورا. لسه شغالين، كمان في حقة البنات جنبنا حتى. ما شاء الله. جامعة، جامعة. أوه، هنا في نور شغال. يلا. أهلا وسهلا بضيوف إيش؟ بضيوف الكرام. مقفلين شوية يعني. هنا النهاية. قول لهم مع السلامة، أعطيهم كلمة في الأخير طيب، عشان تبقى ذكرى. قول كلمة أنت. وأنت كمان تعطيهم. أعطيهم كلمة، أعطي كلمة لمين أنا؟ أنا ما لي صلاح، أنت. هم جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma gaa jaami'aa Ummul Quraa akkanatti sawwarannee kaane, obboleessa kan koo Saalim Sa'iid Baa Waziir, Saalim Sa'iid Baa Sakraanii wajjin sawwarannee jirra. Yaadannoodhaaf. كيف الذكرى يا سالم؟ إيش أقول لك؟ التصوير يعني مع نورتنا في جامعة أم القرى. نعم. وشكرا عشان زرتنا في جامعة أم القرى. الله ينورك إن شاء الله. وإن شاء الله تبقى معنا لما نتخرج منها. إن شاء الله. تبقى ذكرى جميلة. إن شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. خلينا ناخذ هذا ونودعهم. أنت لازم تعطيهم كلمة. Egaan obboleewwan keenya, akka kanatti Yuunivarsiitii Ummul Quraa sawwarannee yaadannoodhaaf illee ol kaa'achuudhaaf, nageenyaa fi qulqullummina inni qabullee ilaaluudhaafis hunda namaatiifuu gaarii ta'a waan jenneef, seenaadhaafis ol kaa'achuudha. Warra immoo dhufee hin argineefis immoo akka gara kara qaawwa gartee viidiyoo keenyaatiin ilaaluu fi maasha Allah, Ummul Quraan egaa teessoo biyyaati, haadha biyya kanaati. Kanaaf akkasitti moggaafame. Amma egaa bakka makiinaa keenyaa geenyerraa nagaan nuu jiraadhaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.